السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناه شيف سامي كويزين. اليوم راح ندير لكم بريكفاست بانكيك تاع صباح مليح بزاف للصحه. واش عندي هنايا؟ عندي زوج مغارف شوفان الاوتس، عندي شويه حليب، نتوما انا راح ندير حبه برك، نتوما تقدروا ديروا كيما تحبوا. نخلطوه مليح. عندي ياغورت ناتوريل، كيما قلت لكم انا راح ندير حبه برك. نخلطو مليح. عندي هنا حبه بيض، ندير لها شويه برك ملح، شويه ماشي حاجه. نخلطوها مع الميكس تاعنا هذايا. نخلطو كلش هكذايا. خلطناه بيان. دوكا نخلوه يربي واحد 2 مينوت هكذاك، 2 دقائق برك حتى الشوفان هذاك يتحل. هكذا نديرو شويه زيت زيتون. اللي يحب الزبده يقدر يدير الزبده، انا ندير زيت زيتون. نتوما زيت زيتون مليحه بزاف للصحه مع الصباح. الخلطو ديالنا ونديرو لداخل هاو كيفاش يجي شويه جاري. هكذا نديروه على نار متوسطه موين ونغطوه. خلوه واحد 2-3 مينوت برك على نار متوسطه هكذا. دوكا نقلبوها. هاي ليك نديرو، انا ندير شويه فرماج لهنايا هكذا. واش نديرو؟ نقلبو البانكيك تاعنا. اوكي، هاو البانكيك تاعنا كيما راهو تشوفوا كيفاش جا ما شاء الله. هذا مليح بزاف للصحه. وان شاء الله تكون عجبتكم هاد لاروسات، راهي خفيفه ظريفه. وان شاء الله نتلاقاو في فيديو واحد اخرى. واذا عجبتكم ما تنساوش تشتركوا وعبزوا على الجرس باش يلحقكم دي فيديو جدد. والسلام عليكم.